مساء الخير احبتي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله بخير. وياكم محمد الشباب. اليوم شرحنا طريقة عمل حساب ويتشات امريكي، اكثر من حساب. طبعا بعض البرامج تشتغل مثل ما تعرفون، يعني هاي ثغرات تنسد دائما، فكنا نشتغل على برنامج نكست كان بدون شغال، هسه حاليا انسد، بس سويت عليه طريقة واشتغل عندي، بس ما اعرف اذا بعض الاجهزة تشتغل عندهم او لا. هسه شباب تنزلون هذا البرنامج نعمل ارقام امريكي، زائد تحتاجون برنامج الهولا حتى نغير موقعه. okay، اول ما تنزلون البرنامج هذا تضغطون عليه، راح شو تسوون؟ تدوسون على اكثر، على التطبيقات، وراح شباب نروح على البرنامج مالنا نكست هذا. اول ما تضغطون عليه راح تعطونه فتح. تضغطون على هالخيار شباب، يعني تسجيل جديد، ورانا تخلي الاسم بالانجليزي عادة عشوائي، ثاني خيار نفس الحالة. هنا المواد لازم تكون ب93 94، okay 93 94. هنا ذكر لو انثى. هنا الايميل عشوائي، تكتب تخلي جيميل يا بكيفك، email.com. هنا رمز عادي بكيفك، هذا الرمز خاف تنسى كلمة السر مالتك الحساب الامريكي او شيء، تقدر تدخل على الحساب مو تسجيل دخول، لا على الدخول تخلي ايميل هذا اذا تتذكر له تخليه انت العشوائي، وزائد الرمز اللي تخليه هنا، فالقبل يدخلك على الموقع مالتك وتعطي انسان كلمة السر راح يجيك الرمز مرة ثانية. المهم شباب هنا تخلي الرمز تحط علامة الصح، تعطيه next. ايميل اذا طلعت لك هالحالة تخلي بالايميل فد شغلات، يعني ارقام او اي شيء. هسه الشباب سجل، تضغطون على العلامة الصح، لا العفو العلامة، ولا ترجعون تروحون على هالخيار وتضغطون على هالخيار، راح يدخل لك يقول لك اختار الدولات، انت بكيفك تختار اي شيء، تنطي okay، تضغط على الخيار يقول لك الرقم، تنطي okay، وراح تضغط راح يطلع لنا رقم. الموافق، ترجع هذا الرقم مالتك تضغط عليه نسخ، نخرج من عنده نروح على الويتشات. تجي الدخول تكتب الاسم عادي، العراق تخليه الدولة المتحدة الأمريكية، آخر شيء هذا خيار، وراء تضغط لصق، عفوا هنا تمسح الواحد الزائد بس، وتخلي هنا رمز الحساب 1 2 3 4، تنطي موافق، راح تعطي موافق. شباب يمكن التصوير راح يصير عليكم هواي، يعني راح انتظر لحد ما يحمل، وراه لحد ما يحمل الدقائق 60 ثانية، وراها ارجع لكم. هسه شباب رجعنا لكم، انتظر التحميل. هسه انتهى، من عد الصفر انتهى. هسه شو تسوون؟ تضغطون لم يتم استلام الرمز، تقول نعم، تعطيه تحقق عبر مكالمة هاتفية. طبعا راح نعطيه، ما اعرف اذا الصوت يطلع لان بالتصوير مرات ما يطلع الصوت، المهم نتاكد من عنده. تعطيه موافق، تم اجراء مكالمة. هسه راح ننتظر الاتصال. مثل ما تشوفون شباب اتصلوا بي، بس ما اعرف تسمعون الصوت او لا. طبعا مثل ما تسمعون ما راح يطلع صوت بالتصوير، راح اقطع التصوير وارجع بس اخلي الرمز. وهسه شباب تعذرون على التأخير، خلينا الرمز، هذا الرمز اللي يوصل لي. طيب تالي مثل ما جاي تشوفون شباب انفتح الحساب، وان شاء الله استفادتوا من الشرح، ولا تنسون لايك واشتراك بالقناة اذا عجبكم الشرح.